السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في صحه جيده ان شاء الله. جيت اليوم جبت لكم واحد الدرس اللي هو مهم جدا وكل شيء كيسول عليه، فلهذا جبت لكم بزاف ديال الفوائد باش انكم هكا تستافدوا، ما تبقاوش تسولوا بزاف. كاين اللي كيجاوبكم بمعلومه خاطئه وكاين اللي كيجاوبكم فعلا بمعلومه صحيحه. باش ما نطولش عليكم اليوم جيت نهضر لكم على هاد الشبكه هذه اللي سميتها الكانفا. كلشي كيعرفها. هذه ماشي الكانفا السحريه كيف ما كيسميوها، ولكن هذه الكانفا العاديه جدا اللي من زمان وهي معروفه كنخدموا عليها. الطريقه ديال الخدمه ديالها كيفاش دايره درت لكم ديجا عليها فيديو، وان شاء الله غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف او على هاد الايقونه اللي غتشوفوا فوق الفيديو. كليكيتيو عليها راه غادي يطلع لكم الفيديو، طريقه ديال الكانفا كيفاش تخدموا عليها وكيفاش حتى تسلوا الخيوط ديالها بعد ما كتساليو منها. بغيت نهضر لكم على النوع ديال الكانفا باش غادي نعرفوا الكانفا المزيانه والكانفا اللي ما مزياناش. هما في الحقيقه كلهم تقريبا مزيانين، غير هو كاين واحد النوع فعلا دغيا كيتقطع من هذاك النوع. صعيب انك ملي تخدمي عليه تسالي الخدمه ديالك تبغي تزولي الخيوطه كيتقطعوا لك في النص ديال الخدمه. انما هذا النوع اللي انا غنوريكم اليوم ان شاء الله راه ما غاديش تلقاو معاه المشكل. باش غادي تعرفوا الكانفا المزيانه والفرق ديالها مع الاخرى، يعني كيفاش غادي نختاروها، خليكم معايا تبعوا الفيديو حتى للنهايه باش تعرفوا اكثر وباش ما بقيش توهوا على هذه المعلومه هذه ثم احتاجتوها تلقاوها. وان شاء الله نتمنى نكون عند حسن الظن ديال الجميع. الكانفا اللي مزيانه كاين واحد النوع باش كنعرفوها. بعد اول حاجه كيكون واحد الخط هنايا، هانتوما الا شفتوا انا نحاول نقرب لكم. هذه راه باقه جديده شريتها باش نخدم بها لا كوموند ديال رمضان ديال الناس اللي عندي. الكانفا كيكون فيها هنايا واحد الخويط، كنتمنى يكون واضح وباين. انا نحاول نقرب مزيان باش يكون باين. ها هو هاد الخيط كيبان لكم ليموني، شفتوا كيفاش داير ليموني. انا نوريكم واحد النوع اخر تشوفوا الخيط ديالو كيفاش داير. الخيط ديالو احمر، شفتوه؟ هاد النوع الخيط ديالو احمر، هاد النوع الخيط ديالو ليموني. شوفوا الفرق، شفتوه؟ هذا ما وريتكمش الخيط اللي عفوا الكانفا اللي الخيط ديالها زرق. ها هو شفتوه؟ كاين ليموني وكاين الاحمر وكاين حتى الزرق. شنو الفرق بين هاد الكانفات بثلاثه؟ الفرق بيناتهم هو انه مختلفين في الثقب ديالهم. الا لاحظتوا معايا انا نحاول ندير واحد المقارنه ما بين هذه اللي فيها خط احمر وخط ليموني. انا حاولت نفرش هنايا توب كحل باش تبان لكم مزيان. هانتوما لاحظوا معايا، ما عرفتش واش كيبان لكم هادشي مزيان ولا لا. الا لاحظتوا معايا الليموني، شفتوها اللي فيها الخط الليموني اللي هي هذه اليسار ديالي وهذه على اليمين. هذه اللي فيها الخط الليموني الثقب ديالها كبار شويه، وهذه اللي فيها الخط الاحمر الثقب ديالها مجموعين. اذا ملي كنخدموا عليها راه غادي نلقاو فرق ما بين الزواقه اللي غنخدموا بالكانفا اللي فيها خط احمر والكانفا اللي فيها خط ليموني. راه غادي نلقاو الفرق في الزواقه، لان هذه الضرابي ديالها ولا الغراز ديالها غيجيو شويه كبار على الاخرى. حيت علاش؟ الثقب ديال الليمونيه كبار والثقب ديال الحمراء صغار. هذا هو الفرق بيناتهم. واحسن حاجه كنخدموا بها هي اللي الثقب ديالها في الاحمر بالنسبه للمعلمات. دابا غندوزو للكانفا الزرقاء. الكانفا اللي فيها خط زرق هذه كتليق للمبتدئات. علاش؟
لان فيها الثقاب واسعين على هادو كيف ما قلنا ديال الليمونيه راهم واسعين على الحمراء، ولكن الزرقاء واسعين اكثر على الليمونيه. كو كانت عندي هنايا غادي نوريها لكم، ولكن ما كنخدمش بها لانها كيف ما قلت لكم كتخرج لينا رشمه كبيره. مثلا الرشمه ربما تقدر تكون فيها نقولوا 40 سنتيم مثلا، غادي تخرج تقريبا 44 سنتيم اولا بحال هكا. يعني ما غاديش تكون الرشمه ديالتنا كيف ما بغيناها، لان علاش؟ حيت خدمناها بالكانفا اللي هاد الخط ديالها ازرق، حيت الثقب ديالها كبار. انا كنأكد لكم الثقب ديالها كبار، وهادو ديال الليمونيه متوسطين، وهادي ديال الحمراء صغار. هادي دابا مزيانه بزاف باش نخدموا بها، لان كتجينا الرشمه زوينه. يعني ما كتجي شي كبيره، كتجي كيف ما مخدومه عندنا اولا مرشومه عندنا في الباترون، كتجي هي القياس ديالها. يعني هذه كتعطيك العبار اكزاكت. هذه كتكبروا شويه. قلنا نعاود لكم المعلومه باش نحاول نوصل لكم الفكره تفهموا مزيان. قلنا الحمراء كتكون الرشمه ديالنا اكزاكت، يعني كتحط لنا الرشمه كيف ما هي. الليمونيه اللي بالخط ديالها ليموني كتحط لنا الرشمه اولا ملي كنخدموا الرشمه كتكون شويه وافيه، شويه ديال الفرق على الحمراء. ملي كنهزو الزرقاء كنخدموا بها كنلقاو فرق كبير، يعني كتكبرها. لان علاش؟ الثقب ديالها حيت اكبر وواسعين. هذا هو الفرق ما بين هاد ثلاثه ديال الكامبات. مع الاسف ما عندي شيء اللي الخط ديالها في الزرق باش هكا نوريها لكم. عندي غير الليمونيه وعندي الحمراء، غالبا كنخدم بهادو بجوج. ولكن باش نزيد نوضح لكم واحد المعلومه مهمه جدا، عافاكم ردوا لي البال اش غادي نقول. المعلومه اولا الفائده اللي غنقول لكم بالنسبه للطراف ديال الكانفا اللي كيشيطوا لنا، كاع دوك الطروفه كنخزنوهم ما كنلوحوهمش، وانا وحده منهم ما كنلوحهمش. كيشيط لي الطريف مثلا فيه 10 سنتيم اولا 20 سنتيم اولا على حسب، اولا المهم طريف صغيور. مثلا شاط لك الطرف كبير في الليمونيه وطرف كبير اخر في الحمراء، وانتي عندك واحد الرشمه خاصك تخدميها مثلا في الصدر، ياك ما تجيش وديري الطرف ديال الكانفا الليمونيه على واحد الجهه ديال الصدر، وتجي ديري الطرف ديال الحمراء اولا مثلا ديال الكانفا الزرقاء وتحطيها في الجنب الاخر. لان علاش؟ غادي يجيك الديكلاراج ما بين الرشمات. ملي كديري بحال هكا يعني عندك انتي ديجا الطرف هنايا ديال الليمونيه. باش نوضح هاد القضيه ديال الليمونيه والحمراء شنو هي، كنهضر على هاد الخويط هذا، هانتوما ماشي اللون ديال الكانفا اللي كيتبدل. هاد الخيط هذا نحاول نقرب لكم مزيان باش تشوفوه. هاد الخيط هذا هو اللي كنهضر لكم عليه. نعاود نرجع للمعلومه ديالي. قلنا عندك الكانفا في الليموني وفي الزرق اولا في الليموني وفي الحمر اولا العكس. المهم الكانفات ماشي بحال عندك انتي بياسك ياك وبغيتي تخدميهم وعندك شي طرف شايطين، ما تجيش وديري الطرف ديال الليمونيه في واحد الجهه في الصدر، يعني في واحد الطرف الجهه مثلا اليمنيه، وتجي ديري في الجهه اليسريه طرف اخر ديال الكانفا اللي شاط لك، راه غادي يجي لك الفرق. اما في حاله عندك دوك الطرف في نفس الكانفا يا اما في الليمونيه يا اما في الحمراء يا اما في الزرقاء، ماشي مشكل دوك الطرف انك تخدمي بهم وتستغليهم، ما غيكون عندك حتى شي مشكل الا جبتي العبار ديالك اكزاكتومون. اما باش تاخدي الطرف ديال الكانفا الليمونيه طرف من الكانفا الزرقاء ولا الحمراء وتحاولي انك ديري بهم واحد الرشمه اللي هي غادي تجي في نفس البلاصه، راه كوني اكيد غادي يجي لك الديكلاراج. وهادو بزاف ديال الاخوات عاودوا ليا على التجارب ديالهم وكنشكرهم بزاف من هذا المنبر هذا.
عاودوا لي على التجارب ديالهم اللي وقعت لهم ملي خدموا بالكانفا ماشي نفسها. دوك الطروفه فاش غادي تستعمليهم، انا نقول لك فاش ما تضيعيهمش، ماشي غتلوحيهم، وانما مثلا عندك كيف ما قلنا الرشمه في الصدر، شدي اختي الكانفا ديالك كبيره ياك، ما تقطعيها ما والو الا ما عرفتيش العبار، ركبيها حتى تركبيها وخدمي عليها، وديك الساعه تقطعي الكانفا ديالك. ديري كيف ما قلت لك هاد الطريقه، ديري الكانفا ديالك كبيره وخدمي عليها البلاصه الكبيره. راه قلنا دوك الطروفه في غنديروهم، عندك الزواق مثلا خدمتي الصدر ديالك، غادي يبقى لك الكميمات اولا القب، مثلا هذه جلابه، شدي دوك الطريفات واستعمليهم في الكمام وفي القب. هاد البلايص ما غاديش يكونوا باينين، كنهضر لك على الطرف اللي شاطوا لك من الكانفا اللي سبقات كانت عندك. اما البلاصه اللي هي بغيتي تخدمي فيها رشمه كبيره، حاولي انك ما تلاقيش الكانفا ماشي هي نفسها، يعني تكون الكانفا بحالها بحال ختها، يا اما يكونوا خط ليموني، يا اما يكونوا خط احمر، يا اما تكون بالخط الزرق. هذه واحد المعلومه نحيوها على جنب، وكنتمنى تاخذوا بها بعين الاعتبار وتخليوها حلقه في ودنيكم باش تعقلوا عليها. والفرق ديال الكانفات هاني قلتها لكم، اللي هو الثقاب مختلفين. الا حطيتيو الكانفا الحمراء على الكانفا الليمونيه او على الكانفا الزرقاء، راه تلقاو الفرق في الثقاب، غتلقاو ديال الزرقاء كبار بزاف، ديال الليمونيه مويان، ديال الحمراء مزيانين يعني قياس صغير. وكنصحكم بالحمراء او الليمونيه، خليو الزرقاء مبتدئات. كنتمنى يا ربي هذا الفيديو يوصل لكم الفكره اللي انا بغيتكم تفهموها وتعرفوها على الكانفا. وإلا عجبكم الفيديو دائما كيف ما كنقول لكم، ما تنسونيش باشتراك واعجاب وبارطاج للفيديو باش هكا تعم الفائده. وكنتمنى ان شاء الله نلقاكم في فيديو اخر او لا في درس اخر ان شاء الله، واستودعكم الله والسلام عليكم.